يا صباح الخير، صباح النور، صباح الفل والياسمين. تصبحوا وتربحوا ان شاء الله. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ال moral هو هذاك. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي يلقاكم كلكم بخير وعلى خير. وكالعادة بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي يلقاكم كلكم بخير. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know. اليوم بديت معاكم الفيديو من صباحه. البنات كنشارك معكم و déjà شاركت معكم هاد بونا فن غزال رائع، هو غسول خطير بحبيبات ديال الفحم وكينقي البشرة كيخليها روعه فن بزاف. شاركت معكم الصفر وشاركت معكم حتى ال gris، خطير البنات زوين بزاف. الا عندكم تما شي شركة خذوه، زوين بزاف. حنا عندنا هنايا موجود بالاخص في المحل اللي كنشارك معكم من قبل. ايوا طبعا البنات اليوم كيف قلت لكم بديت معكم من الصباح ديالي. طبعا بعد ما كنساليو وبعد ما كنهتموا بالوجه ديالنا واحد اختي. وشوفوا البنات وانا في هذه اللحظة كنوقف وماشي معكم في التصوير، لا انا دائما الحمد لله بحال هكا. البنات اللي عارفيني هما اللي معايا بزاف في الاول، اللي بادين معايا من البداية. انا من النوع اللي كنفيق في الصباح كنشوف راسي في المراية وكنضحك مع راسي، كنقول ليه تبارك الله عليك، اش هاد الزين، اش هاد الغزال، اش هاد الفنون. البنات انا معاكم دابا كنقومي وفي نفس الوقت كنشوف راسي في المراية وكنبتسم فرحانة، كنعلق على كل حاجة في البشرة ديالي بطريقة ايجابية. اش هاد الزين، اش هاد العوينات، اش هاد الفيم يا اختي، اش هاد العجبان، اش هاد الزين بلا ميكاب، الله الله عليا. وكتلقاي راسك بانك كتبتسمي بلا ما تحسي. الفنون هادي حاجة من حقك ديريها راسك كل صباح، يعني حق عليك تعطي للنفس ديالك الوقيت اللي كتستاهل. ملي كنبداو نحكو سنيناتنا كذلك ومثال كنحكو سنيناتنا ماشي طان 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 صافي كتخرجي زربانه مسالياش، لا اختي باقا بشوية عليا كنحك وكنحل، نشوف السنينات ديال الفوق ونشوف السنينات ديال التحت ونشوف اللي لداخل ونشوف اللي برا، وكنهتم براسي وكتهلاي في راسك وكديري رغاره ثاني كذلك ومثال، وكتكون عندك واحد الطاقة على الصباح. ايوا لا من بعد ما ساليت وغسلت وجهي ما دهنتش وجهي نهائيا. غنقول لكم علاش ما دهنتش وجهي هاد الصباح. في العادي وكالعادة كنشارك معكم نيفيا. دابا ما غاداش نشارك معكم نيفيا. دابا اختي غنكحل عويناتي هما الاولين، ومن بعد غنقول لكم اشنو غادا ندير. هاد النهار هذا الكحل اللي شاركت معكم ديال Bourjois فن روعه بصراحه. يا ريت كنت نقدر نعاود نجيب منه من المغرب، هذا من المغرب، ولكن واش احنا لما عندناش Bourjois ما نكحلوش؟ لا اختي، عندنا هنايا كحل رائع فن غزال. هاد المرة الجاية ان شاء الله غنشاركو معكم حتى هو. مني كنقولوا نكحلوا العوينات، ماشي غير كندوزو العوينات وكنزيدو، لا اختي، التكحيله راه ليها وقتها وحتى هي كنعطيوها حقها. كنكحل هنايا ماشي غير من العوينات، كنكحل العوينات ونكحل القنيته من هنايا والقنيته من هنايا، وكناخد ما كرهتش نشارك معكم، ولكن مهم غنشوف التكحيله ديالتي هي التكحيله ديال بنتي. الا بغات جنات نشارك معكم التكحيله، وافقات، ديك الساعة نشارك معكم واحد التكحيله يا البنات، يا سلام. من بعد التكحيله مباشرة دخلت اختي الكوزينه. علاش؟ باش نطيبوا الفطور انا وماما. القهوة ديالي الصباحية كالعادة مع داكشي اللي قسم الله، وماما اتاي مسوس ضروري، مسكينه ما تشرب اتاي مسوس في الصباح، وحتى البيض يكون بلا ملح، والباقي كتشوفي يقدر يكون الطماطم بلا ملح، يقدر يكون الخيار حتى هو، صافي. المهم هذا هو الروتين ديالها مسكينه الصباحي، وتشرب العلاجات ديالها وبالاخص الدواء ديال ال tension. مباشرة البنات تاني دخلت direct ننشر. اشنو غادا ننشر؟ غنشر دوك الحويجات اللي انا déjà حطيتهم في الغسالة قبل ما نبدا معكم الروتين الصباحي. يعني اول ما دخلت الحمام عزكم الله direct الحوايج هما الاولين عفوا يتحطوا في الغساله، عاد كنقضي المسائل ديالي. كنكون فطرت ساليت، وبعد الاذكار الصباح كيكون الحويجات ديالي صافي خصهم غير تنشروا، ما كنتعطلش عليهم وكنشرهم بالزربه. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. ها علاش قلت لكم ما غاداش ندهن الوجه ديالي اليوم بالكريم العادي اللي هو كريم نيفيا. البنات دائما كنشارك معكم ال gommage ديال القهوه، زيت العود والسكر، وإلا ما عندكش زيت العود كديري زبادي مسوس اللي هو دانون مسوس. اول حاجة درت معكم هي ال gommage، وجدته ووريته لكم كالعاده. تاني ماسك خطير ديريه ودعي معايا وتفكريني، النتيجة كتبان ديك الساعة. الماسك الثاني، الماسك الاول اللي غنقول لكم، ما نقولش لكم الثاني حيت هذاك gommage وهذا ماسك. اول حاجة كنديروا النشا وكنديروا حليب بودره وكنديروا فرماجه La Vache qui rit وكنديروا صفار بيضه، كنحركو مزيان مع بعضياتهم. ولكن بعد قبل ما نديرو الماسك ديالنا كنظفوا الوجه ديالنا ضروري. ماشي تقولي لي كندير ال gommage اللي وريتكم قبيله، شفتوني انا غسلت ال gommage هو الاول، ولكن ال gommage ديال اللي وريتكم ديال بونا ماشي هو ال gommage ديال القهوة في الدار. بصراحة ديال القهوة خطير مع زيت العود او حتى مع زبادي. انا كيعجبني زبادي نديرو في الصيف، كيكون الزبادي في الثلاجة، دانون في الثلاجة، كيكون بارد كيعجبني، ونفس المفعول بحال ديال الزيت بحال ديال. دانون مسوس. وعمرنا ما كنديرو ماسك وحنا ما دايرينش ال gommage، ضروري gommage هو الاول، نقومو وجهو مزيان بشوية بشويه، بالاخص في الجهة ديال الحنيكات، ولكن وبطريقة دائريه، ونحكو تحت الذقن والجهة ديال المناخير ديالك. هادو هما القنات اللي كيتجمع فيهم les points noirs وكيكون فيهم حتى الدهون، يعني بشويه، ولكن ما نوريكش بزاف، واحدة واحدة عليا. عاد ملي كنقي الوجيه ديالي عاد كنمشي ندير masque. ال masque على حساب النوع ديال البشرة ديالك. اما هذا الماسك اللي انا قلت لك عليه كيصلح لجميع انواع البشره، صافي. فجربيه وردي عليا. الماسك البنات ما كيفوتش 20 دقيقه. وفاش البنات درت الماسك ديالي، فاش درت ال gommage هو الاول، كنت رميت الخبز في الفران، كنت عجنت déjà ومشاركتش معكم، وكنت رميته في الفران. مشيت ندير الماسك، بقيت انا مقابله غير سيدنا الفران سيدي الفران، ندير من هنا دير من هنا، قلب من هنا، دخل هادو طلع هادو. المهم الحمد لله طلع لينا هاد الخبيزات الفنين تبارك الله. وصل عندي البنات كنصور معكم الخبز سخون ما شاء الله، ما عرفتش حتى نشد الخبزة باش نصورها لكم بالسخونيه والله العظيم. كما كتشوفوا الخبز جا واعر فن، عجبني بزاف. خلطته مع ال force ومع القمح. القمح كنقول لكم البنات، بالنسبة للبنات اللي هنا في مصر، القمح سنبله، والدقيق الابيض اللي هو الدقيق الابيض ديال الضحى. طبعا الضحى احسن حاجة معروفة هنا، وحتى سنبله الا بغيتي تاخدي فيه الابيض حتى هو احسن حاجة، يعني ماشي رخيص ولكن زوين، هو قريب لينا شوية للمغربي. هذا هو الدقيق اللي كنرتاح فيه انا. هذا الكلام هذا موجه للبنات اللي هنا في مصر. الدقيق الابيض قلنا هو الضحى، والدقيق كامل قمح كامل سنبله الغوص. صافي البنات، وهنايا الميمه ديالي تبارك الله وصل عندي. كيف قلت لكم انا عندي المطبخ كيطل على الصاله، ماما جالسة في الصاله حيت ما تقدرش توقف، فقالت لي عطيني انا ندير لك طاجين كواري. يا اختي مني كنقولوا طاجين كواري كنقولوا السردين الغزال الفن ومني كديروا الوالدة كيجي واعر تبارك الله وصل عندي. ما شهيتكم فيه، اللي كتوحم تسمح ليا، الله يعطيها الصحة وتسلم ليا دوك اليديات الغزالات. وهنا صافي كملاتو وغنحطوها اختي طيب. وبعد ما طاب لينا ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يعطيها الصحة. وكيف قلت لكم déjà قلت في واحد الفيديو بان اليدين ديال الميمات بوحده من البنه ديال الوالدين بوحده يا اختي ما شاء الله تبارك الرحمن. بغيت ربي يخليها ليا ويخلي لكم الميمات ديالكم، وتهلاو ليا في الميمات، تهلاو ليا اختي في الميمات. ملي كنقولوا نتهلاو في الميمات كنبوسوا اليدين الرويس على الصباح، وعلاش لا حتى ما نبوسوش لهم حتى الرجيلات ديالهم، حيت بالرجيلات ديالهم باش غندخلوا للجنة ان شاء الله يا ربي. الله يكتب علينا وعليكم ويطول في عمرهم. هنا كنشارك معكم النهار اللي درت انايا، النهار اللي درت ماما الكواري ودرنا السردين، جنات مستحيل تاكل لينا الحوت كواري بهاد الطريقة. كيعجبها اختي الطريقة ديالتها هي، ناضت اختي دارت حتى هي واحد الاكلة ديالها خاصة ديال الكوريين كتحمق على دارتها في الدار، سباكيتي حسن ما نمشيو نشريو اندومي من برا. وإلا عجباتكم ان شاء الله المرة الجاية وبغيتوها ديروها لوليداتكم، تخلي جنات هي ديرها لكم بطريقتها هي وتشارك معكم حسن من اندومي ديال برا. وهنا قليت ليها الصدور ديال الدجاج فن، غير كنجيبو كنقليه حتى هو ماشي صحي ولكن ما يمكنش منعوهم من كل شيء. هنا غنقول لك مع السلامة الى الفيديو القادم.